إذا مشاهدينا الكرام، وصلنا لفقرة الصحة والجمال. يعتبر الشخير أثناء النوم آفة من الآفات التي تعكر صفو الكثيرين من الأشخاص وتجعلهم في حالة حرج شديد أمام شركاء حياتهم، كما أنها تعيق عن النوم الهادئ والمريح، ولأن الكثير من الأشخاص يودون التخلص من هذه العادة المزعجة، فسوف نقدم لكم الحلول المناسبة بإذن الله لعلاج الشخير، وأفضل طرق من خلال ضيفنا في الاستوديو الدكتور أيهم فلوح، استشاري أنف وأذن وحنجرة. صباح الخير دكتور أيهم، حياك الله. نورتنا في صباح الشارقة. شكرا لك. الله يبارك فيك. في البداية عندما احنا نتكلم عن الشخير، يعني شو هو الشخير بشكل عام؟ أول شيء تعليقا على المقدمة الحلوة الجميلة اللي أنت قلت إنه هي عادة. نعم. الحقيقة هو الشخير هي حاجة إجبارية وليس اختيارية. هي يعني ليست عادة، وإنما هو يعني مرض وبيصيب الإنسان وخارج إرادته وطاق، يعني خارج عن سيطرته. نعم. وليس عادة. نعم. الشخير هو عبارة عن الصوت الناتج أثناء التنفس نتيجة تضيق المجرى الهوائي، فبصير أحيانا فايبريشن بالأنسجة الرخوة داخل هذا المجرى الهوائي. جميل. نعم. لازم الشخص اللي عنده هذه الآفة أو عنده هذا الشخير أثناء النوم، هل لازم يكون عنده مثلا انقطاع في النفس، أو هل هناك في شخير حميد أو شخير مثلا في أعراض أو آثار جانبية؟ سؤال جدا هذا مهم. هو الحقيقة مش كل شخير هو الخطورة في الشخير اللي بيترافق خاصة مع نوبة توقف التنفس أثناء النوم، وهي اللي بتكون خطيرة على حياة الإنسان وعلى الأمراض المختلفة اللي ممكن تصاحب هذا الشيء. هي سليب أبنيا أو سليب ديس أوردر بريذنج. نعم. يعني ما أدري الحين توصلنا معلومات أن الشخير أن الشخير على محمد ثنائي يخبرنا أن الشخير كمعلوم أن كصوت يعني أعلى من صوت مكنة المكنسة الكهربائية البي سي بيل ما يسمونها. الحقيقة طبعا يعني هي طبعا صح. هو مزعج، يعني طبعا مزعج، هو الازعاج تبعه يعني خاصة في الليل وللشريك. هذا حقيقة يعني تماما. طيب إذا ما بتكلم عن يعني أنواع الشخير ومظاهر الشخير، إذا تم فترة مثلا مع الشخص مثلا وما حاول أنه مثلا يتعالج قبل أن ندخل بالنسبة للعلاج، يعني آثارها السلبية، يعني لها آثار سلبية هذه الشخير أو النوعين، إذا كان حميد أعتقد أو الثانية؟ الحقيقة هو الفكرة في الموضوع هو عبارة نقص الأكسجة الدائم على الجسم وتأثيراته على القلب والدماغ. طبعا في دراسات حديثة عن هذا الموضوع، مدى خطورة نقص الأكسجين الدائم نتيجة النوبة التوقف أثناء النوم، التنفس أثناء النوم، أو بالنسبة يعني عملية حتى الشخير نفسه هو لأنه بيكون عمليا في نقص أكسجة. فهذا نقص الأكسجة الحقيقة آخر دراسات عم بيقول إنه عم بيسبب الهارت فيلر أو نوع من ضعف عضلة القلب، لأنه القلب عم بيحاول ينبض عدد نبضات أكثر من الحالة الطبيعية حتى يعمل كومبنسيت معاوضة للخلايا اللي ما عم يوصلها أكسجة، وبالتالي ممكن كمان يسبب لموضوع ارتفاع الضغط الشرياني. أيوة. بالإضافة لأشياء كثير مهمة، موضوع الدماغ، لأن الخلايا العصبية بحاجة لكمية دماغية من الأكسجين. وللأسف بسبب هذه الشخير أو نوبة توقف التنفس عم بصير في نقص في هذه الأكسجة للخلايا الدماغية، وبالتالي إلى تأثير في الحياة اليومية، حيث أنه الإنسان اللي مصاب في الشخير بتكون الإداء العملي الحياتي البور كواليتي اوف لايف ضعيفة عنده، يأثر على العمل، يأثر على الحياة الطبيعية، على خطورة قيادة السيارة أثناء الانتظار، ممكن تلاقيه دائما في حالة نعاس وتعب. أيوة. طبعا احنا لازم كمان نركز على موضوع الشخير اللي عند الأطفال وعند الكبار. كمان عند الأطفال كمان شيء كتير مهم، وخاصة الأطفال اللي بيترافقوا عندهم مشكلة الناميات أو الأدينويد اللحمية. بدنا نميز بين لأنه في خطأ شائع عند الناس انه بيقول لك شو اللحميه. ايش اللحميه؟ اللحميه طبعا في لحميه خلفيه اللي هي بسموها الناميات او الادينويد. أيوة. هي بتيجي بالخلف تماما بالعوم الانفي، وفي شيء اسمه واللي هي بتختفي عاده بعمر 9 ل 11 سنه. أيوة. وفي اللحميه اللي هي ما بتختفي، كثير احيانا بيقول لك المريض انا عامل لحميه وانا طفل، بنقول له لا، في شيء اسمه قرينات. يعني لازم الطفل يتريرن بعد التسع عشان يجري هذه العمليه؟ لا بالعكس تماما، لا نحن
الطفل هاي العمليه احيانا تجرى للاطفال بعمر سنه، وكل ما تاخرنا كل ما صار في اضرار اكثر للطفل اللي بيعاني من الشخير والماوث بريذنج، بتلاقي دائما كل الليل فاتح انفه عم بيتنفس. طبعا الخطورات اول شيء الجماليه والشكليه، في شيء اسمه الادينويد فيس، وجه الناميات، بصير في تشوه وعدم تناغم في تعابير الوجه، بيطلع الطفل شكله غير جميل وكانه في مشكله صحيه في وجهه. طيب دكتور، يعني اذا الطفل مثلا الحين مثلا ما شاء الله في اطفال منهم صغار مثلا الوالدين يخافون مثلا من العمليات من كذا، فيصير عمره 9 سنوات 10 سنوات وعنده هذه المشكله، يعني يفتح مثلا فم تسمع مثلا شخير ويتضايق حتى من التنفس، يعني عليه لين ما يكبر الولد. هذا اكبر خطا. يعني اساسا احنا دائما بعياداتنا بنقول للاهل انه القصه هي مو انه انتم تستنوا لانه انتم الانتظار عم تقضوا الطفل، بعدين هذا الطفل ما بيقدر يعبر عن معاناته، هو بالليل ما عم بينام، بيطلب من ابوه وامه يعني ساعدوني، ايوه بس ما في حدا يسمع استغاثته. صحيح. لانه هو تعبان. لكن يعني احنا كاطباء واجبنا نوصل هالمسج، هالرساله للاب والام، ويعني حقيقه ما عندهم وعي، خوفهم على ابنهم ما بدهم يعمل عمليه، بالعكس بيكون عم بيأذي الابن. صحيح. اذى شديد حقيقه. بالاضافه طبعا لمشاكل انسداد الانف واللحميات ومشاكل حتى تشوه الاسنان وعمليات، وبيخضعوا كمان بعدين بس يكبروا لسوء الاطباق ومشاكل. أيوة. بس ليش دكتور يوم الشخص يسوي العمليه خاصه الاطفال بعد فتره تشوف ان الاعراض بدات ترد، يعني اللحميه بدات ترد مثلا؟ هلا طبعا هي اللوزه مثلا، نحن بعلم الانف واذن وحنجره، نحن لو في عندنا اللوز اذا كانت كمان ضخمه كمان هي بدها كمان استئصال اذا كانت ضخمه جدا، حتى لو ما في التهاب، اذا الضخامه تؤدي الى انسداد النفس. أيوة. مع اللحميه مع الادينويد مع الناميات. نعم. أيوة. الفكره باللحميه او الادينويد الناميات ليش انه بتنكس؟ لانه نحن عمليا لما بنكون عمليا عم نشيل اللوزه هي عباره عن عقده لمفاويه محاطه بكبسول بمحفظه، فبيتم استئصالها كاملا. اما الناميات بتكون في الجدار الخلفي للبلعوم الانفي، وعمليا بيكون تجريف، واحيانا بضل بقايا بسيطه قد تنمو اكثر، بس غالبا اذا ما تم التجريف بشكل جيد فنسبه الفشل يعني قليله. وبالاضافه هو احنا بالنهايه حتى لو مثلا عاودت فرضا، لو فرضنا بعد فتره بتكون انت انقذت الطفل خلال سنه سنتين ثلاثه اربعه، وهذا بيخليه يكون يعيش حياه طبيعيه. طبعا بتعرفوا شو تاثيرها كمان على موضوع الاداء المدرسي، التفوق، بيكون الطفل كسول غير متجاوب، بينام بالصف. كل هذه مشاكل يعني مهمه. هاي الثقافات، يعني شوف يعني هاي مساله اللحميه وكيف تاثر على عقليه الطفل وكيف تاثر على سلوكه وعلى هذا، تحدد مستقبله. ما يفهم يعني للاسف ان بعض العائلات انه يا اخي الولد هذا كسلان، الولد هذا طيب يمكن في شيء يعني ما يتوقعون مثلا، ما بيتوقعوا طبعا. فالثقافه دكتور يعني اليوم حتى ثقافه الغذاء، يعني في كثير من الناس اللي تاكل وتروح تنام وتشاخر. يعني شو علاقه يعني هل مثلا الحجاب الحاجز مثلا هل له دور مثلا في مساله انه بعد الاكل والتخمه طبعا التخمه والاكل قبل يعني في الليل يمكن ما يشاخر؟ لا، هو لانه بالانسان بصير كمان حتى بصير اثناء النوم هو شو بصير في استرخاء للعضلات بشكل عام، مشان هيك بصير الشخير. ليش ما بصير الشخير اثناء الصحو وانما لا اثناء النوم؟ لانه العضلات الموجوده في منطقه البلعوم والحنجره كلها بصير فيها استرخاء وبصير في تضيق. طبعا احنا ما عرجنا على اسباب الانسداد، لازم هذا كثير مهم. هو الانبوب التنفسي هو عباره عن تيوب. هذا الانبوب اي جزء في هذا الانبوب يؤدي إلى الانسداد بسبب الشخير، بدءا من فتحة الأنف حتى لآخر الحنجرة. يعني بنبدأ بالتضيق الخارجي لدسامات الأنف وفتحات الأنف، وبالإضافة إلى انحراف الوتيرة أو ديفيدد أوف نيزل سبتم، بالإضافة إلى القرينات، نوصل على أدينويد، نرجع للأسفل إذا في ارتخاء أو تطاول بشراع الحنك أو سوفت باليت، أو اللوهات بتكون ضخمة، أو إذا بيكون في عنا حجم اللوزات ضخم جدا، أو السويقات كمان متقاربة، السويقتين اللوزيتين. بالإضافة كمان حتى بنوصل على قاعدة اللسان. أحيانا بيكون قاعدة اللسان نفسه ضخمة عند الإنسان، وبالتالي إنه بيكون ما بتكون كتير ضخمة بأثناء النوم، بتنزلق نحو الأسفل وبسبب هذا الشخير. بالإضافة كمان لموضوع تضيق الحنجرة أحيانا نفسه،
وهذا صعب علاجه الحقيقة، بيكون بالأسفل. أيوة. لأن في ناس اليوم ما تفضل تسوي العملية فتلجأ إلى يمكن أمور ثانية مثل اللزقة مثلا أو تحط شيء مؤقت، هذا شيء يعني يعالج. هلا اللزقة بتريح حقيقة، بس هو ليس علاج. الإنسان بده يعيش حياة كواليتي اوف لايف حلوه وينبسط ويكون اداؤه جيد. اتس وان لايف هي شود انجوي ات يعني تخرب لك زوزات يعني. بعدين انا انف واذن وحنجره وكمان بشتغل تجميل انف كمان. كنت رح احط اللزقه بتعطي شكل بعد فتره اذا سنوات بتعطي شكل لتغيير الغضاريف حقيقه. نعم سبحان الله. يعني هي منيحه طبعا للحالات البسيطه، للحالات اللي ونحن طبعا نحن بننصح المريض انه يعني اذا في شيء سبب حقيقي وجراحي وتشريحي فلا بد من اجراءه يعني. نعم. طيب دكتور، احنا تكلمنا عن اسباب الشخير واللحميه شو العلاجات البسيطه اللي ممكن واحد ممكن يعني مبدئيا ممكن انه يساعده طبعا هو العمليه؟ طبعا اذا ما في انسدادات تشريحيه نعم. طبعا في نصائح مثل ما تفضلت. اول شيء انه عدم العشاء المتاخر، هي وحده. ثانيا تخفيف الوزن. ثالثا النوم، عدم النوم على الظهر. هذه الوضعيه دائما بتسبب الشخير. اختيار الوضعيه الجانبيه. كل ابتعاد عن التدخين، عن المؤرجات، حالات التحسس، كل هذا بيساهم في عمليه تخفيف الشخير. اما بعد العمليه، اذا بنتكلم بعد العمليه لازم الشخص يعني يكون عنده مثلا نظام جدول او مثلا يعيش في بيئه ممكن ان يرتاح فيها من ناحيه هلا بعد العمليه خلص احنا متى ما تمت العمليه وتم فتح هذا المجرى الهوائي لاي سبب من الاسباب اللي كان انسداده، فالمريض بيكون بيعيش حياه طبيعيه. الشخير ما في مشكله. دكتور، ساحات يعني ما شاء الله الاشخاص اللي حوالين الشخص المصاب بهذا المرض ينزعجون انزعاج عجيب، لكن هو ولا مفتكر يعني. هل ما يسمع الصوت يعني مثلا؟ طبعا هو ما بيسمع الصوت. هو شخص مظلوم الحقيقه يعني. هو الله يعينه طبعا. هو المريض بعمره انه هو ما يتنفس بعد، هو ما بيحس طبعا، لانه هو اساسا النوم له 4 مراحل. نعم. والانسان بينام 8 ساعات، فيا دوب انه يمر بهال4 مراحل مره او مرتين. نعم. حتى اساسا هو في المرحله الرابعه اللي هي مرحله الاشباع بتقوم بيصحى. هلا هي شو الاليه؟ سبحان الله يعني الانسان يعني هذه عمليا بصير في نقص اكسجين، فبينقص الاكسجين في الدم، فبيرتفع مستوى الCO2 وبالتالي بيحرض الدماغ. بتلاقي المريض فورا بيصحى فجاه. بالضبط. بيصحى فجاه. نعم. يعني صح. وحتى الزوجه بتنتبه انه توقف تنفس تماما، وهذا خطير يعني. نعم. العلاقه الشخير بالوراثه ولا ما له علاقه؟ هو طبعا الوراثه مثلا بانحراف الوتيره بتنتقل. نعم. الوراثه في السمنه بتنتقل. الوراثه طبعا في اشياء بيقولوا في جين وراثي لهذا الموضوع. بيقولوا في كمان في حقيقه اخر دراسات انه شيء مركزي يعني بيكون الجهاز العصبي المركزي بيكون احيانا الشخير من الدماغ نفسه مركزي، وهذا صعب علاجه الحقيقه. ايوه. نعم. نحن نلاحظ ان اكثر شيء الشخير يصيب الاطفال، واحس انه يصيب كبار السن بعد. هو السبب انه الاطفال غالبا بسبب اللحميات، واذا في وزن زائد. الكبار طبعا الكبار بعد ال40 طبعا الانسان بصير شوي بارتخاء بالعضلات، مشان هيك بصير في هذا الموضوع. نعم. نركز شوي على الاطفال اللي ما عملوا العمليات اللحميه وهم صغار. نعم. يعني في سن 10 سنين 12 وطالع، يعني هل في مجال ان يسوون العمليات الحين يعني في هذا السن؟ اذا ظلت اللحميه موجوده، الادينويد موجوده، الناميات طبعا اكيد. نعم. وفي كثير احيانا في عمليات اساسا في احيانا تحدي في الموضوع، خاصه نحن مو بس اللحميه وانحراف الوتيره. احيانا من جابه نحن كجراحين انف واذن انه بيقول لك انه لازم تعمل انحراف الوتيره فوق العمر 15 للاطفال للاناث وفوق 16 للذكور. لكن الحقيقه احيانا في حالات من الانسداد الشديد جدا، فبنعمل شو بسموه كونسرفتيف سيبتوبلاستي، يعني عمليه انحراف وتيره يعني وقائي بسيطه، مش اجريسيف. والمهم تحصيل نسبه اكسجه او نفتح الانف بشكل نساعد هذا الطفل انه يعيش حياه طبيعيه على ما يصير عمره 16 سنه. أيوة. لو كان عمره 13. كيف نتخلص من الشخير بشكل نهائي، خاصه اللي ما سووا العمليه او ما يتجرؤون يسوون هذه العمليه، سواء اذا كانت عندهم لحميه او حتى لوز؟ لا ما ممكن يتخلص. ما يتخلصون. ما بيتخلص اذا ما كان هذا انسداد تشريحي موجود. نعم. يجب اجراء عمل جراحي له حتى فتح هذا الطريق والتنفس. يعني بحكم خبرتكم دكتور، يعني مين اكثر شخيرا، النساء ام الرجال؟ والله الرجال للاسف. السؤال على طول. للاسف الرجال. الرجال. نعم ما شاء الله. الرجال ليش؟
سبحان الله. يعني شو اسمه، ودائما بتكون الحنجره عندهم بشكل عام اضيق يعني مجرى التنفسي. نعم. كيف يتم التشخيص دكتور بالنسبه ل يعني الطفل او بالنسبه للشخص طبعا بالنسبه للاطفال نعمل تنظير انف. نعم. كمان بنفضل نعمل صوره جانبيه للبلعوم الانفي لاظهار الناميات الانفيه، او بالتنظير او بالمرآة بنشوف الاسباب الانسداد، ونفحص الفم اذا في لوزات ضخمه. كل هذا ببساطه نعم. عند الاطفال. وفي عندنا مناظير طبعا اللي فيها مرنه بتدخل عن طريق الانف، وبنشوف كل الاشياء. وعند الكبار نفس الشيء كمان. جميل. نبي منك دكتور نصائح اخيره توجهها لكل من يعاني من الشخير، عادات لازم يتبعها علشان يخفف من الشخير شويه وما يأذي. الحقيقه هذا الشخير والنقص الاكسجه الدائم على جسم الانسان الان هو تحدي عالمي. والآن أصبح في وعي عالمي في أمريكا وفي الدول الأوروبية، وصار في عليه دراسات كبيرة أنه الإنسان ما كان يهتم. لأنه كثير نحن عندنا مرضى بيجوا عندنا على العيادة مثلا بشكوى أذن، بتلاقي حقيقة هي مشكلة من الأنف وسداد الأنف، فما المريض not realized، ما بيدرك أنه هذا الموضوع خطير ومهم، والحقيقة هو major problem، مشكلة رئيسية وجوهرية في الوقاية لازم نحلها حتى نعمل وقاية للأمراض اللي بتصير في المستقبل. نعم. طيب دكتور، في سؤال يعني يعني عفوا اخوي محمد، طريقة النوم يعني إيه؟ طريقة النوم تفضلت انه على الظهر، لا يفضل على الظهر طبعا. نعم. انا سؤالي ما كان كذي، سؤالي بس من باب الدعابة يعني. نعم. في يعني دكاترة اخصائيين انف واذن وحنجرة يعانون من الشخير؟ طبعا لا اكيد لا شك، بس انا ما بعاني الحمد لله. بتشخر دكتور؟ لا بس يمكن ما تحس بعمرك دكتور. لا كانت الزوجه كانت. يعطيك العافيه دكتور. طبعا شاكرين لك. انا بعد زوجتي طبيبه كمان، هي يعني ما شاء الله يعني ما شاء الله. يعطيك العافيه، شاكرين لك تواجدك معنا اليوم. شكرا. اذا مشاهدينا كل الشكر والتقدير للدكتور ايهم فلوح، استشاري انف واذن وحنجره، على هذه المعلومات القيمه والمفيده. مشاهدينا ناخذ فاصل سريع، ومن بعدها راجعين في صباح الشارقه، تريونا.